علاقة للأطفال الصغار والبنوتات لحتى نفرحهم بقدوم العيد. طبعا قدر المستطاع نحن بنعرف وضعنا الحالي والراهن بمناطقنا من الغلاء الفاحش، حبينا نقدم هاي الخدمة البسيطة للأطفال ولأخواتنا المهجرين بالمخيمات. قدموا أقل ما يمكن وهي الابتسامة على وجه الأطفال بمناسبة قدوم العيد، عيد الفطر. والعالم تعاني من أوضاع مأساوية متردية، كون الأوضاع سيئة جدا خصوصا في هذه الأيام. الله يعطيهم العافية والله يجزاهم خير.